السلام عليكم البنات، كيف درتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ الحمد لله. اليوم كيف كنت قلت لكم على الحامض، الوصفه ديالو. دابا انا ان شاء الله وجدتها باش نشوفوها كاملين، وكنتمنى تروق الاعجاب ديالكم. هو عندنا دابا عندنا 5 كيلو ديال الليمون، الحامض، وبقالب ديال السكر. بالنسبه لي انا دايره 10 كيلو هنايا، وغادي ندير 2 قوالب ديال السكر. وكنقول لكم غادي تشوفوا هكذا في هذا اللون غادي تقولوا بانه ليمون، هو راه حامض. حنا عندنا هنايا في هذه الارض السعيده كيجيبوا لنا الحامض هكذا في هذا الشكل. ملي كتحليه كتلقاه حامض، ولكن من الواجهه ديالو البرانيه جاي على حساب الليمون للتشين، ولكن هو اصله حامض. غادي نحكوه، انا دابا تنحكو، وما تحكوش القشره ديالو حتى لداخل، غتحاولوا تحكوا غير الجلده الفوقانيه. هانتوما بعد ما حكينا الليمون ديالنا، هما الجلوف ديالو هانتوما حكيناهم في هاد الحكاكه ديال المطيشه. في هاد الحكاكه سبقت وريت لكم فين حكيناها. ودرنا السكر ديال القالب، من الاحسن القالب، لان سنيده كتعطي شويه الحموضيه. من الاحسن ديروا قالب السكر. بالنسبه لي انا دايره 10 كيلو، ولكن نتوما على حساب كلها المستطاع ديالها. من الاحسن ديروا 5 كيلو باش يعطيكم الكميه وفيره. دابا هانتوما تبعوا معايا المرحله ان شاء الله. غادي نعصر الليمون، ها هو. من بعد ما نكمل التعصار نرجع لكم. هانتوما بعد ما كملنا التعصار، ملي تكونوا كتعصروا يديكم تحرك باش داك السكر كيذوب مع داك الحكان ديال ديك القشره، كيتخلط. وداك الحامض اللي عصرنا غادي نصفيوه باش ما يدير لناش الشتب، والعظم ديالو كيمرر. نصفيوه هكذا. هاد الصفايه راه موجوده عند المغربيات وعند العيالات كاملين، ماشي غير المغاربه، الجزائر، تونس، كلشي راه عنده هاد الصفايه باش نحيدوا هاد العظيمات. هانتوما وهاد الجلفه تصفيوها مزيان وتحرك، كتحركوا مزيان باش يذوب السكر. هانتوما والصباح ان شاء الله، حيت انا دابا صوبته في العشيه، هانتوما كتشوفوا هذه راه المساء، والصباح ان شاء الله غادي نرجعوا باش تشوفوا النتيجه النهائيه ديالو، باش نصفيوه وتشوفوا كيفاش غادي يكون ان شاء الله الرحمن الرحيم. صباح النور، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله على كل حال. هانتوما هو دار داك السكر، هو دايب، صبح خاتر، وكنهز منه وتنخوي باش نصفيه. وداك الشتب ديالو، ديك الشتبه ديالو هادي نصفيوها هكذا مزيان، ونخويوها في الطويصه، تنديروها في شي ميكا ولا في شي طاسه ونديروها في الفريغو. هذا تيصلح لنا بحال دابا في المثال الا كنا غنديرو شي كيكه، الا كنا غنديرو شي غريبه كتصلح فيها هاد النكهه ديال الليمون، او داكشي ديال الصابلي كتخدمي هذا ما ترميهش حتى هو كيصلح. هادشي اللي تنصلحو انا. وبالنسبه لهاد الماء هذا تديري هكذا في الفريغو، في الكونجيلاتور تيجمد. هو انا عندي جامد، هذا اللي عصرت، هذا اللي عصرناه وصفيته، ها هو هنا سائل. هانتوما ها هو. ولكن ملي كديريه في الفريغو في الكونجيلاتور تيولي هكا، تديري معلقه ولا جوج منه في طرو ديال الماء، تيجي غزال، تيجي هائل. فوق ما جا عندك الضيف، او كنتي انت مزروبه او جيتي من الحمام، او يعني كتلقايه واجد، بغيتي تخلطي معاه شي فاكهه، اي فاكهه درتي معاه تتجي في المثل، بحال الفريز ولا التفاح والبنان ولا باناشي، تديري جوج معالق هكذا. انت تشوفي كي تيجيو حسب الذوق ديالك، جوج ولا ثلاثه اللي يريحك، تيجي مزيان. تتخلطيه في داك ليطرو د الماء على حسب الكميه اللي عندك ديال الديسير اللي غادي ديري،
والحمد لله. ها انت استغليتي الليمون ديالك على كل حاجه.